لو مش بتحب أدوية البرد وجالك أنفلونزا موسمية، ممكن نعمل حاجة بلدي كده طبيعية تساعد معانا. اكتب ورايا: فص ثوم، ربع معلقة فلفل حار، معلقة جنزبيل. نحط كل ده مع معلقة أو ربع معلقة زيت يوكاليبتس أو زيت ورق شاي على تلت كوباية مية سخنة. نشربها 3 مرات في اليوم، إن شاء الله على تالت يوم يكون أعراض الإنفلونزا راحت خالص. الناس اللي هتعترض على الثوم عشان الأطفال، أوكي، ما ينفعش نديه للأطفال. ممكن إن احنا نقطع الثوم ده ونحطه تحت كعب الطفل ونلف عليه قماشة ينام بيها. هيحصل امتصاص لكل الخامات المفيدة اللي جوه الجارليك أو الثوم. الثوم ده فيه إيه؟ مضاد حيوي من أقوى المضادات الحيوية، حاجة كده زي التتراسايكلين، الحاجات اللي هي محترمة قوي بتاعت زمان. طيب أنا لما هحطه على رجلين الطفل وينام بيه، هيحصل امتصاص من خلال المسام، يقدر إن هو يتغلب بمساعدته على أدوار البرد اللي أنت شاكك إن هي مش فيروسية، وإن أنت عايز تدي زقة كده للمناعة عشان الطفل يتغلب عليها.